سلام شيرات، j'espère راكم كاع bien. على بالي طولت عليكم. Merci pour les commentaires. كاين اللي عيطوا لي قالوا لي ما كيش ديري مواضيع. لا غالب، مرضت، وليداتي تاني مرضوا. راكو عارفين واحد كي يمرض في الدار، ما حتى ولا انتي ما تمرضيش، وليداتك يمرضوا، t'as plus envie ديري vidéo، t'as plus envie de باش ديري recette ولا ديري حاجة ولا. المهم الحمد لله، هذا وين راني في تحسن، الحمد لله يا ربي. اللي سقسى عليا، merci beaucoup pour les gens اللي سقسوا عليا، merci beaucoup. Bon، بغيت اليوم ندير معاكم موضوع. Toute façon هذا الموضوع من طلب وحده متتبعه. قالت لي المواضيع تاوعك يعجبوني بزاف وراني في شحال ما و toute façon المواضيع هادو اللي نهضر فيهم انايا مواضيع عائلية ويصروا في اي بيت. كاع هاد الصوالح toute façon الواقع، الشيء اللي رانا عايشينه en ce moment là، واحد يليق يذكر واحد، واحد يعلم واحد. هذه هي شيرات. Bon، اليوم ما كان لا شيرات، ما كان لا غاطو لا فطور لا والو. Bon، الفطور درت لهم، بصح j'ai pas غاديش ن partager معاكم ماكله ولا. درت هذا ال dessin animé parce que في la télé، راكو عارفين في la télé les chaînes arabes، ما عرفتش كيفاش ن régler، ندير une chaîne، ندير فيلم ولا كاش حاجه. درت dessin animé باش هكا كي نصور ولا on sait jamais ما تفوتش لقطة ماشي مليحة ولا on sait jamais، dessin animé ما فيه والو، فهمتوا؟ Voilà، هذه هي شيرات. En même temps نهضر معكم في واحد الموضوع، موضوع très important. بغيت ندير live وما عرفتش، je sais pas، التليفون تاعي je sais pas. قلت bon، c'est pas grave، au lieu ندير live نهضر direct، ندير فيديو نهضره ون partager ه و ça y est. هذه هي. اختي سمحي لي، ماشي بخالتك ما بغيتش نهضر ولا ندير موضوع. مرضت، لا غالب مرضت، وانا كي نشوف وليداتي مرضى حدايا، راكو عارفين الام وليداتها هما كلش في دنيتها. هذه هي. انا شيرات bon، قلت لكم هذا الموضوع تاع واحد الاخت. Bon، هادو صوالح قلت لكم بلي كاع عايشينهم. واحد الاخت راني شوية عيانه في la voix تاعي، سمحوا لي شيرات. كاينه واحد الاخت عايشه في عائلة normale. هي كنا كي شغل كنا عند في عائلة وعندها déjà ني هضره في هاد المواضيع، وعندها واحد الحمات كي شغل كيما نقولوا حنايا تبين روحها toujours. شتو واحد من يكون انسان ناقص في روحه، il a envie toujours de montrer بلي هو خير من الاخر، فهمتوا؟ كي شغل ما هي حنا الناس كاع كيف كيف، كلي عنده كلي ما عندهش، كلي قاري كلي مشي قاري، كلي شباب كلي مش شباب. انايا عندي عقلية بلي ربي خلقنا سواسية كاع كيف كيف كاسنان المشط، ما كانش واحد خير من الاخر. بغيتي نتيا niveau عالي عليها، بغيتي نتيا شابه عليها، بغيتي نتيا je sais pas انايا قافزه عليها، je sais pas. قالك كل خنفوس عنده مغزال. Voilà، كيما نتيا عند والديك، راكي عند والديك عندهم الدنيا وما فيها، ما يبغوش عليك واللي تمسك تمسهم. هذه تاني البنت كي جات عندكم تما، هذه تاني راها بنتكم. Le fait هي تقول لك انت يا اختي وهذيك امها وهذاك بويا وراها عندكم في الدار، ce qui fait هي تاني راها منكم وراها دايه ولدكم وراها جايبه معاها وليدات. Donc انتيا من في الجماعة تتغامزي عليها ولا تتخالي عليها ولا زعما ça se fait pas، عيب عيب، الاحترام. زعما كي تتغامزي عليها ما قدرتيش تقولي لها ديك الكلمة ولا ديك الحاجة face، parce que انت هي خير منك. Parce que علاش؟ كي ما تقدريش تواجهي الانسان تقولي له ديك الحاجه، ما تقوليها، ما تهضريش كاع، c'est mieux. Donc انتيا كي تغامزي عليها ولا تغامزي امك عليها ولا تدير اي حاجة تضحكي عليها، لا طيبت تضحكي عليها، الا لبست تضحكي عليها، ولا يجوا عندكم هكا ضياف ولا ديري عليها couple هكا تبقي تمعني عليها، ça se fait pas، ça se fait pas هاد الصوالح والله. Parce que انتي تاني غادي تروحي كنا، وانتي تاني كما تدين تدانا. انا نعرف كاع الناس اللي ضحكوا راهم ضحك كاع، من اللي ضحك على اي انسان ولا تمسخر باي انسان. ولا حط من معنوية الانسان يولي ضحك، parce que كاين انسان من طبيعته يحشم، ما يبغيش يهضر على روحه، يحشم، الناس حاسبينه ضعيف، وهي ماشي انسان ضعيف. des fois كي انسان يكون حشام ولا ما يبغيش يدير المشاكل، ماشي كانه انسان ضعيف، non، كانه انسان يحشم، هو تربى كيما هكا، يحشم، réservé، il a pas envie de faire du mal aux gens، يحملها في روحه ويسكت، يحملها في روحه ويسكت. mais ça veut dire pas que هذاك الانسان ما يهضرش على روحه. ولا دوك نتيا كي راكي تنفخي روحك على حماتك، ولا تبيني روحك بلي نتيا خير منها، ولا تبقي تتغامزي عليها، ولا غير دير حاجة تضحكي عليها في الكفا، non، غلطت، ما عرفتش دير حاجه، وريها، وريها، راهي راها في العائلة تاعكم، وريها اختي، ما فيها والو، ما كاش اللي زاد معلم في هذه الدنيا، وريها. انا نعرف كيما هاك، voilà. دوك هاد الانسانة تعاني بزاف، الناس يعانوا من هاد الصوالح، ولا يضفروا لها الكلام، ولا يهضروا هكا قدامها غير بالمعاني، يمعنوا عليها. non، الانسان اختي شيء قده يرفد في هاد الدنيا، surtout لا كان bon ça se peut الراجل تاني غابنها من جهه، دوك ترفد منك انت، وترفد من العزوج، وترفد من المجتمع، وترفد من هاد la situation تاع الغلا وتاع ما لاحقاش ولا je sais pas. دوك واحد شوية الانسان، انا نعرف، انا كي مرت خويا تغلط ولا ما تعرفش حاجه، نقولها سقدي روحك حتى ولا ديري هادي، ولا ننصحها في سبيل الله. وانا ماذا بيا تاني واحد كي يغلط تاني ينصحني، بصح باش تبقاي تضحكي عليها قدام الناس، يقولوا يضحكوا عليك انت. دوك انت كي تتغامزي على مرت خوك، وكي نقولوا مرت خوك راها غابناتك ولا دايرة معاك المشاكل ولا bon، هادوك الصوالح بيناتكم. بصح اذا كانت تجي عروسه عندكم عاقلة ومربيه وبنت ناس وبنت فاميليا، وغي ساكته، غير ساكته مسكينه ما تهدرش، وتزيدي عليها نتيا، ça se fait pas. هادي داخله في l'éducation، هادي تروحي اختي وتولي l'éducation تاع les parents. les parents ما يربوش ولادهم، ما يربوش ولادهم. حنا كون كاع je sais pas كاع واش يصرا في الدار، وما تقول لك سكتي بلعي فمك، ما كان ما دخلك نتيا، de quoi tu te mêles؟ كيما قال لك القاوري، tu te mêles pas dans les histoires des couples. ما تدخليش روحك في، تدخلي بحاجة تاع خيط ابيض، jamais تدخلي بين les couples، ولا انت روحك ما تدخليش في حاجة تاع couple. انت روحك هكا، ديك المراة ما عجباتكش منها الاولى، انت راكي متزوجة بها، خوك جابها، وخوك هو خوك هو اللي راه عايش معاها، هو اللي راه عايش معاها اختي. دوك لا كان راها مرض يا خوك ومشي غابناته وعايشة معاه bien، انتي شتا راه مدخلك؟ زعما انتيا خير منها؟ صح، لي نفترض انتي تعرفي صوالح خير منها، وانتي قافزه عليها، وانتيا je sais pas انايا تحصيلها، علميها، علميها، وريها، صاحبيها، صاحبي مرت خوك، au lieu راكي تهضري فيها وتقطعي فيها وتمشري فيها بالموس الحافي كما قال لك واحد. علميها، وريها، بالك لعل وبالك تتصنت لك. سبحان الله، بالك ما تعلمتش عند امها في الدار، ولا بالك انتي منك تتعلم. مش فيها، كاين بزاف كناين ما يكونوش عارفين صوالح، كي تشوف بالك العزوجيه تحشم منها، ولا الا شافتك انتيا كنا صغيرة شافيها، صاحبيها في الكوزينه، دخلوا مع بعض، طيبوا مع بعض، ضحكوا مع بعض. الدنيا هذه فايته، راه غير موت موت، راه الناس كيما قال لك، كيما هذيك البلاد تاع فلسطين، ربي ينصرهم، ربي ينصرهم كما قال لك على القوم الظالمين. ان شاء الله ربي، اي دولة مسلمة ان شاء الله ربي ينصرها. سبحان الله، الانسان درك هذا الوقت صعب بزاف، صعب بزاف هذا الوقت. و le problème هذا الشيء، بغيت ثاني نهضر في واحد الموضوع très très important. le problème كاين كبار، كاين كبار ويديروا هاد الحفايس كيما هكا تاع وحده ولا par exemple كاين الحمات ما تقيمش مرت خوها. كي نقولوا par exemple تروح ضيفه في جماعه، ولا ça se peut هي في الدار ça se peut تكون تهضر معاها هكا، mais كي تكون جماعة ولا ضياف ولا elle ignore ديك la personne. C'est comme si ما تعرفها، ما على بالها بها ما والو. تلقى جماعتها ما تعبرهاش كاع، هذيك مرت خوها ولا ما تعبرهاش، ما c'est comme si ما عاشت معاهم ولا لا راها عايشه معاهم، ما على بالهاش بيها. Ça aussi ça se fait pas. وهادو الصوالح بغيت نهضر ثاني في واحد الموضوع très très important، وانا surtout حاجة تعبز توشيني بزاف. قاع نقول الكبير يصبر، فهمتوا؟ احنا الكبار نصبروا للحلوه وللمره. وحده هضرت فيك، وحده طيحت منك، وحده ضحكت عليك، راكي عقلك كبير وتعرفي تخمي وتعرفي تجيري la situation. Mais le pire شيرات، le pire الحاجة اللي تقتلني وتمرضني انا في هذه الدنيا تاع quand tu fais ça à un enfant. كاين par exemple مثال حي، هذا غادي نقولها لكم شيرات، و je sais très très bien que هاد le sujet يهمكم، وعلى بالي يصرى بزاف في العائلات. Mais نروح ونولي la faute تاع les parents. Les parents ما يديروش les devoirs تاعهم مع l'enfant تاعهم، تاع ولدي كول وشرب ودرت les devoirs، يعرفوا غير قريت ولدي ça y est شحال جبتي la note. Mais الدنيا ماشي قرايه اختي، الدنيا ماشي تجيب لي انايا 18 sur 20 ولا je sais pas، وانت ما مقاريش الدنيا تاع الصح، ما ماشي مربي، en gros ماشي مربي مع الناس ولا مع الباز اللي كيفك ولا مع كبار. كي ما يكونش الباز مربي يحقر الصغير والكبير، دوها من عندي، parce que l'éducation من الصغر ماشي حتى يكبر. نعطيكم مثال، الباز كيما نقولوا حنايا، on va dire كي يكونوا صغار كاع الباز يدابزوا بعضهم بعض، يديروا des complots هكا. Par exemple انتي روحي معايا، قعدي معايا، ما تهضريش مع هاديك، ولا je parle de la famille، je parle pas de براويه، ما نهضرش على هذاك برا رحت تلعب ضربك صاحبك ولا تصاحبت انت واحد على واحد. Non، هذيك تصرى، هذيك برا، هذيك اللي درتها مع البراني ما تغيدكش. الصحاب كيما قال لك راهم اليوم وغدوه وبعد غد، كيما قال لك. مشيرات اللي تضرك c'est entre famille، c'est entre famille، بنت الخال، بنت العم، بنت الخاله، بنت العمه، كي يتلاقوا toujours تلقي par exemple وحده مسمومة ولا تبغي غير روحها، انانيه، ماذا بيها par exemple تكون تغير من وحده ولا ما تبغيش وحده، ولا ماذا بيها كيما نقولوا حنايا تديهم كاع على هذيك البنت، ماذا بيها هذيك البنت تقعد وحدها، وهي هذيك البنت كيما نقولوا par exemple elle est timide، تحشم، كون تعيطي لهاش انت ولا تقولي لها ارواحي، زعما على راكيش وحدك ولا على ما تجيش منا، ما تجيش لروحها. C'est كاين des enfants هكا يكونوا réservés، يكونوا يحشموا، ils peuvent pas y aller vers les autres، خص les autres هما اللي يجوا عندهم. وكاين الفئة تاع les enfants قارحين كيما نقولوا حنا، هي تدخل روحها، هي اللي تجبد الناس، هي اللي تجلب الناس. Alors قلت لكم كاين كيما هكا certains d'enfants، par exemple نتيا par exemple عندك ولد كيما هكا ولا بنت كيما هكا في هاد la situation كيما هكا، voilà، elle est timide، elle est réservée، لا غالب عليها، هي تربت كيما هكا، تربت وحدها، je sais pas، ولا كاين ça se peut كاين اللي عندها il est retardé aussi وما يفيقولاش. كاين des enfants يكون عندهم un problème في الصغر، انت تحسبي غير راه حشمان ولا، وهي لا، elle est un peu retardée ولا il est un peu retardé، soit un garçon soit une fille. وكاين اللي لا، هي من طبيعته حشام، كبر وحده يحشم réservé. انا ماذا بيا واحد يحشم ولا واحد قارح، parce que هذاك القارح يجيبها غير في روحه. Certaines choses peut-être يكون فيهم positif، mais certaines حاجات يكون فيهم négatif، parce que كاين les parents يفرحوا: انا ولدي قافز، انا ولدي. Non، بصح القفوزيه اختي خص يعرف ولدك كيفاش يستعمل هذيك القفوزيه، ماشي باش يحقر l'enfant، ماشي باش يحقر بيها بز واحد اخر، parce que هو حيلي وقارح، هي parce que راكي فرحانة بيه. Non، je suis désolée، هذاك l'enfant il est pour rien، et surtout quand ça touche quelqu'un de la famille، c'est très très grave. Alors par exemple نتيا تكوني معروضة ولا يا حفلة ولا كاش بلاصه، ولا هذاك l'enfant كي يجي عندك غير نتيا للدار. ترحبي بيه. ولا بنتك، احنا من العادات الجزائريين ولا كاع العرب، كي يجوا عندنا ضياف نرحبوا بيهم، نرحبوا بالكبير بالصغير. انا عندي pour moi, quand quelqu'un il vient chez toi, tu t'en occupes de l'adulte qui vient ou l'enfant, n'importe l'âge اللي عنده, de je sais pas انا، يا ربي وفي المهد، يا ربي وديري له ال biberon، سخني له ال biberon تعطيها له. انا نعرف كيما هكا الشيرات. Une famille, elle vient chez toi, خالتك، مرت خوك، je sais pas, n'importe qui, quand il vient chez toi, il y en a certaines familles يكبروا غير بالكبير، الصغير ما على بالهمش بيه. Non, دوك انتيا انا تكبري بيا، تحطي لي الطابله bien garnie وكل شيء، وانا ولادي ما تقيميهم ليش، ولا هذيك la personne, l'enfant هي تاني راها معروضة كيفي كيفها، تجي دير complot على بنتك ولا على ولدك. Elle ignore complètement, c'est comme si elle n'existe pas, ولا c'est comme si ما جاتش هذيك البنت ولا هذاك الولد في هذيك الحفلة ولا في هذيك الخرجه. درك وحدين جاو عندك, par exemple انا نمشي لبلاصه ورحتي لبلاصه، عرضوك وراحوا معاك ناس membres de la famille. Alors وحده من بناتهم ولا من ولادهم ignore un enfant qui normal، شهوة عاقل. ما درك نتيا tu l'ignores une fois، وما راها تشوفه باللي هذاك الانسان ما عبروه، ما هضروا معاه، دوك les enfants خلوه à l'écart, c'est comme s'il n'existe pas. كاين بص كيما هكا يحقروا. Je sais pas, انا تبان لي la jalousie، تبان لي واحد كيكون égoïste، يبغي غير روحه، ولا par exemple يتلاقى مع par exemple تتلاقى مع وحده من la famille تاعها, alors peut-être plus proche على هذيك. Alors non, je reste avec cette personne parce que هذيك c'est de la famille de loin. كاش famille de loin ou de proche راكي تتلاقي بيهم دائما. لعبوا في رحبه، ضحكوا في رحبه. علاه زعما هذيك tu l'ignores؟ علاه؟ Pourquoi؟ هذيك ماشي بنادم ولا هذاك ماشي بنادم؟ هذاك الولد يديروها له خطره كيما هكا، l'enfant يتعقد، يقول لك ما راهمش يبغوني، ما راهمش يقيموني. بصح اماتهم راهم يشوفوا. كاين اللي تضرب بالنحل، راها حاطه راسها في الطابله وفي القهوة في الكاطو، ضرب ما ضرب، ما على بالهاش كاع شا كاين autour d'elle. وكاين des personnes راهم يشوفوا, on va dire des enfants 3 ans, 4 ans, 5 ans، راهم يلعبوا برا، ما على بالهمش. Bon, ça se peut يدابزو، ça se peut كيما قال لك راجل اختي، خطره حباب خطره كلاب. اليوم راهم مدابزين، الحشيه من داك راهم مع بعض. Ça, je comprends, mais كي توصل des enfants 12 ans, 13 ans, 14 ans, 15 ans، عزبه ولا عازب، كي تكوني هذاك l'enfant كي يكون غير هو وهذاك la personne, tout va bien. هو يتلاقى ب d'autres personnes في العائله، allez, هذيك la personne à jeter، ما نستحقوش، ما يعرفش يهدر ولا ما ندخلوش في صوالحنا. مين جبتي هاد la méchanceté؟ مين جبتي هاد الجرأة باش نتيا تتجرئي ديري l'enfant كيما هاك من العائلة تاعك كيما هاك؟ Parce que t'es la meilleure, toi, t'es mieux que les autres, t'as rien de plus comme les autres, vous êtes tous pareils. كاع راكم كيف كيف. انت باش تتجرئي تحقري بنت ولا تحقري ولد كيما هكا ديري له، غادي لا الام تاعها غادي تنضر. الحاجة الاولى ضريتي l'enfant وضريتي la maman, t'as fait du mal à l'enfant et la maman. الام كي تشوف كيما هكا تقول لك نعلبوها خرجه، انا باه نجمع على الشوك وبنتي قاعدة في ال coin روحها كي ليتيما، نعلبوها خرجه. انا je préfère même الجماعة ما عجبتنيش. وكاين تاني في الجماعة كبار يجمعوا معاك ويتغامزوا عليك، والله العظيم يتغامزوا عليك، كيما هاد المراة مسكينه، هاد الكنه يتغامزوا عليها. كاين تي تروحي ضيفه وهما اللي يعرضوك وتروحي ويتغامزوا عليك، ولا par exemple يديروا لك عفايس incroyables، تقولي له لا قعدني والله لا جابني، انا علاه جيت ندير الواجب. ما بالك تشوفي ولدك تاني في هذاك le même situation؟ Non. انا كبيرة تغامزي عليا ولا تضحكي عليا ولا je peux gérer la situation، je m'en fous. نعرف انا شا نسوى، انا نعرف روحي شا نسوى. تجمعيني مع الديوبه نعرف روحي شا نسوى، تجمعيني مع الملوك نعرف روحي شا نسوى. Mais l'enfant، il peut pas gérer des situations comme ça. يرد لقلبه، il peut pas gérer des situations comme ça. باش تقولي في راسك، تقولي نرفد ولادي ونروح، علاه نعاود نولي؟ ما تعاودش تولي ديك المراة. الا كانت هي تضيفيها ومن بعد بنتك ولا ولدك ignore cette personne، ماشي une fois، ماشي deux fois، ماشي trois fois. Des fois y a des enfants ما يهضروش، يقردوا هذاك الشيء في رواحهم، ils parlent pas، mais les parents ils remarquent des trucs comme ça. دوك انا ندي بنتي ولا ندي ولدي، يرحبوا بيا ويحطوا لي المواكل من كل الخيرات، وانا بنتي مجمعة على الشوك. Je préfère انا نجمع على الشوك وبنتي elle passe le temps تاعها bien avec les gens à son âge. Je préfère même انا ما تعجبنيش الجماعة وبنتي راها فرحانة ونشوفها فرحانه، ولا ولدي نشوفه فرحان، عندي الدنيا وما فيها. C'est pas grave، نصبر على خاطر بنتي parce que لقات روحها في ديك الجماعه. بصح انا باش نجمع وناكل ويعطيني قلبي باه ناكل وبنتي مجمعة على الشوك، نعلبوها جماعة اختي، نجمع في داري، لا القهوة عندي لا قاطويه عندي. Et ça، وهاد الصوالح يصرو à tout le monde. كاين، قلت لكم، des mamans يعانوا من هاد الشيء، ولادهم يعانوا من هاد الصوالح كيما هاك. بصح تروحي وتولي، c'est l'éducation. انا نعقل كي جو عندنا الضياف مي كنا صغار، ماشي غير proches، même si des gens ما نعرفوهمش يجو ولا حباب، حباب ربي هكا، يا حي عليا داك البلاكار ينحل تاع الكسوة، تاع المواعين، تاع les jouets، كاع les jouets نجبدوهم. الحية العزيزة قالت لكم ما نحطوها احنا للضيف ونرحبوا بيهم، وكي يبغوا يروحوا نقول لهم على كو رايحين، ماذا بينا يزيدوا يقعدوا معانا. Parce que علاش؟ حنايا on était famille nombreuse، الله يبارك، une famille nombreuse، تما موالفين بهذاك الشيء. ما عندناش حنا البص تاع بكري، ما عندناش داك الحسد والغيرة وتاع ندير هادي، نصاحب هادي على هادي، لا انا نبغي بنت خالتي وما نبغيش بنت عمتي، ولا نبغي بنت عمي وما نبغيش بنت خالتي ولا non، on n'a pas ça. وكاين البز اللي كيما نقولوا حنايا هو يفرض روحه. كاين لا، ماشي كاع البص كيف كيف. كاين اللي ما يفرضش روحه، كاين اللي ما يبغوش يلعبوا معاه مسكين، ما يقيموش، يقعد في بلاصته في le coin تاعه. بصح انتيا راكي تشوفي، انا ما نعقل كي تشوف الباص دايرين كيما هكا، تصرا غلطه كيما هاك، تروح لهم كاع بالشنقله، لعبوا مع بعض ولا ما تلعبوش، كولوا مع بعض ولا ما تاكلوش. حنا هذه هي القاعدة اللي تربينا عليها. Mais malheureusement y a des parents، je sais pas، دايرين نيه في الهبال ولا بالك عجبتهم هذيك، يشوفوا دايرين نيه في الهبال ولا ما على بالهمش يراقبوا هادو الصوالح، parce que c'est très important، parce que l'enfant يكبروا فيه بزاف صوالح. الا كانت هي بنتك عادك صغيرة ودير هاد الصوالح، كي تكبر شا غادي دير؟ هادي من دركا راه تتعامل الحيلة وتتحايل ودير هاك وهاك. Non non non، je suis désolée، je préfère اي عائله، اي اختي نتيا يحقروا لك بنتك، يحقروا لك ولدك، حاولي تربي، تقوي الشخصية تاع بنتك ولا تاع ولدك، باللي ما لعبوش معاك انت تاني ما تلعبش معاهم، voilà. ماشي ولا قدر يفرض روحه، يفرض روحه، قوي له الشخصيه. هي ماذا بيك تقوي له الشخصية تاعه، parce que y a pas un enfant mieux que l'autre، حتى ولا il est en difficulté، y a pas، non، la difficulté انت تعرفيها لروحك انت كأم. Les autres ils ont pas besoin de savoir l'enfant شا عنده وشا ما عندهش. هذاك c'est حاجة كيما نقولوا سر تاع العائله. انت toujours بيني بنتك باللي elle est bien ولا ولدك il est bien، باش هو تكبري له الشخصية تاعه باللي ولدي il te manque rien، حتى ولا il manque un truc. انت لا ما تبينيلاش باللي ولدي انت الغزال وانت العزيز وانت الحلو وانت الكبده وانت العمر وانت كلش وانت وين تغدا تبان كيما هاك. تقوي له الشخصية تاعه باللي يا هذاك اللي راه يدير لك كيما هكا il est pas mieux que toi، ولا ما على بالاش بيه، parce que هادو البز يلق لهم واحد كيفهم، ما يلق لهمش un enfant عاقل مربي réservé. وهادو البز اللي كيما هكا اللي قارحين، تلقيهم قارحين مع الكبار. قادر même تجي وحده كبيرة تهضر معاها، soit تقول لها تكذبك في وجهك وانت راكي كبيرة وشفتي كاع شصرا، وتكذبك تقول لك ماشي بصح. نعرف الفئة كيما هكا تاع les enfants تاع قارحين، ولا لا c'est pas vrai، c'est elle، c'est pas moi، وتبقي غير c'est pas moi، c'est lui، c'est lui، c'est pas elle، تبقي غير هكا بيناتهم. اللهم الجماعة اختي اللي ما تعجبكش ما كان لها تروحي لها. حافظي على وليداتك، وليداتك هما الصح، ماشي فلانه وفلانه. وكي تكون حاجة هكا في العائلة روحي كما قال لك ديك المعنى تاع بو خفيف، ديري الواجب تاعك وروحي لوليداتك. ما تأزمي ولدك، ما تأزمي بنتك، ما راهمش شايطين عليك اختي باش تجي وحده من العائلة ولا te casse la tête ولا دير لك عفسه لبنتك ولا لولدك. non، انتي بنتك كبرتيها، ولدك كبرتيه، c'est pas pour que باش un jour le lendemain يخرج خرجه تولي عليك بندامه، قال انا شداني رحت ندير غير الخير، شداني انايا. كاين والله كاين، تشوفي في هذه الدنيا. و les parents ils voient tout، ما نقولوش les parents ils voient pas، hein، كاين des parents يشوفوا صوالح كيما هاك mais ما على بالهمش. المهم هي راها مجمعة، تاكل تشرب تضحك، ايا on va rentrer، ايا تدخل وليداتها. ما عرفت دوك الوليدات شا داروا شا ما داروش. peut-être quelqu'un il a manqué de respect، peut-être quelqu'un حقر واحد ولا حقرت وحده. non، et surtout قلت لك l'enfant، si l'enfant ما يشتكيش لوالديه وما يحكيش، c'est pas bien. الا كاع هادو البز كيصروا لهم حوايج كيما هكا، il faut parler aux parents، soit de la famille soit de loin، il faut parler، il faut partager tout avec vos parents. يليق هاد البز مساكين يليق يبارطاجو كلشي الصغيرة مع الكبيرة باش انتي تعرفي ولدك كيفاش راه يكبر، الشخصية اللي غادي يكبر عليها. est-ce que يكبر خايف، يكبر معقد، يكبر متفتح؟ non، وانتي راكي à jour مع ولادك، ياك راكي ام، راكي mère de foyer، راكي تعرفي بنتك ولا تعرفي ولدك شا عنده شا ما عندهش، راه يحكي لك من يجي من l'école. كاين تاني في l'école يصروا هاد الصوالح تاني، البز يحقروا بعضهم بعض. مانيش عارف هذا الوقت اللي ولينا له تاع واحد يحقر واحد، ما je sais pas pourquoi، mais هادي داخله في l'éducation، هادي داخله في l'éducation شيرات. انتي وكيفاه ربيتي ولدك، انتي وكيفاش ربيتيه وكيفاش طلعتيه. ماشي كي انا عندي ولدي ماشي راني نهضر، ولا عندي ولدي عنده الله يبارك 20 ans، يموت عليه الصغير والكبير. même un enfant de 3 ans يجي يلعب مع ولدي اللي عنده 20 ans يرفده ويحضنه. pourquoi؟ parce que ربيته على الحنانه، ما ربيتاش تاع يكره هذا ويدير هذا على هذا. non، nous on n'a pas ça، mais malheureusement y a des familles comme ça et les parents راقدين على ولادهم، ولا ما رحتي لهمش كاش نهار ولا ما ضفتيهمش يقول لك راه غير تكبر. non، هذيك la personne ماشي راها تكبر عليكم، راها تشوف شي صوالح اللي ما هياش. وكاين même تروحي تقولي لهم ما يامنوكش، ولا يردوك نتيا غلطه، ولا يردوا فيك نتيا l'enfant تاعك ماشي نيشان، وانتي شفتي بعينيك avec tes propres yeux وراكي شفتي شاسرة. انا شفت des familles، لا اله الا محمد رسول الله، نقولوا باز صغار ويضرك خاطرك عليهم، خاطش الكبار كبار تاني يا مختي، الكبار تاني تاك يتلاقوا في العراس ولا يتلاقوا في مناسبة تاني، ديك المراة يكونوا معاها normal، هما يتلاقوا بفلانه وفلتانه. ايا كاين اللي تعطيك بالظهر كاع، تعطيك بالظهر وتهضر مع la cousine تاعها ولا مرت خوها. والله انا شفتها، كاين اللي تعطيك بالظهر carrément ما على بالهاش كاع بيك، parce que علاش؟ لقات حبيبتها. حنا لا، بكري حنا كنا نضحكوا في رحبان، حتى وداك الانسان ما يجيكش على خاطرك، ça se fait pas. من باب التربية ما تعطيهش ظهرك، عيب تعطيه ظهرك وتحكي مع فلانه ولا تتخالي. انا جدتي الله يرحمها كنت تشوفك تخالي في واحد تعطيك واحد القرصه، الله يرحمها ويوسع عليها. ما تبغيش جداتي الله يرحمها. قلت لكم العلامة من الصغر تاع تتخالي تتغامزي هادو كاع ما كاينينش. حنا جداتي كبيرة الله يرحمها في ديك ما قال لك الدار، ان شاء الله تكون من اهل الجنه، وتعرف هاد الصوالح بلي هاد الصوالح ماشي مليح، تتغامزي تتخالي على واحد، على الكبير وعلى الصغير وعلى. حنا الكبار كاع نقولوا، هاد الاخت اللي طلبتني باش نهضر في هذا الموضوع، كاع نقولوا حنا الكبار on sait gérer les choses، on n'est pas bêtes، فهمتي؟ تاع حمليها في روحك وشوفي في وجه راجلك وفي وجه عزوجتك وتضربي النح. Mais l'enfant non، l'enfant moi je suis contre، انا je suis contre وحده تزكر في بنتي ولا تزكر في ولدي. نموت نموت ونحيا على ولادي اختي، نموت ونحيا على ولادي. هما كيما قال لك طرف الدنيا، هما كيما الاكسجين اللي ن respirer انا، اللي الاكسجين اللي كون بعيد شر تصرالي حاجة على ولادي ما je sais pas، الله لا قدرها. الغربة من جهه، وولادك بغى الغربه، بغى في البلاد، بغى في اي بلاصه، شيرات ولادك هما كلش اختي. كون ما تطلعيش ماشي غير parce que تجيب لك des bonnes notes ولا parce que ولا ولدك يقرا غاية ولا قارح ولا تفرحي بيه، non. هذيك قارح وقافز اختي، قفوزيه، خصتي يعرف كيف يستعمل هذيك القفوزيه، ماشي باش تحقر un enfant كيفك، non. و surtout الا كان هذاك l'enfant صغير عليه ويزيد يحقر واحد كبير عليه، c'est plus grave، c'est plus grave. j'espère شيراتكم فهمتوا هذا الموضوع. و bon هاد المرة ان شاء الله ربي يهون عليك اختي، وان شاء الله حتى ضيق ما يدوم في هاد الدنيا. وهاد les parents، انت كي تشوفي ولادك دايرين complot على واحد، surtout c'est de la famille، je parle pas de les gens de l'extérieur، صاحبتي صحابات راه كل يوم تصاحبي اليوم وغدوه، بصح quelqu'un de la famille، quand tu ignores quelqu'un de la famille، pour moi c'est très très grave، parce que علاش؟ La famille ما تقديش تفوتيهم اختي، tu peux pas، c'est ta famille، c'est ta chair، c'est ta peau، c'est ton sang، ما تقديش تفوتيهم. تزيري على قلبك وتروحي، بصح تروحي كيما نقولوا في الحاجة اللي تروحي لها، ماشي تاع ال va-et-vient، فهمتي؟ هذه هي. المهم j'espère le message وصل وعجبكم هذا ال sujet. اليوم قلت لكم ماشي تاع كاطو تاع مازالوا الايام. toute façon انا ما انا الاخر تاعي الموضوع la chaîne تاعي ماشي تاع des recettes، ماكله تاع الدار normal اللي نطيبها معاكم، كاطو كاش حاجة زعما ماشي حاجة نقولوا حاجة extraordinaire، تكونها بالك حاجة جديدة ولا كاش عفسه ولا نوريها لكم. mais بيت جزائري كيما كاع البيوت تنوضي، كيما اليوم غادي بالك ندير لهم الدجاج، ندير لهم KFC، راني نقول بالك على ربي ندير لهم KFC. راني درتها معاكم شيرات KFC شحال من مره. المهم نخليكم، نطولش عليكم، j'espère ال sujet عجبكم وكنت خفيفة عليكم. Voilà، اللي بغات نهضر في كاش موضوع ولا كاش حاجة ولا تخلي les commentaires. تهلاو في رواحكم وبغوا بعضكم بعض وعلموا ولادكم يبغوا بعضهم بعض. مكاش هذا انتيا بنتك خير من الاخرى، كاع شابات وكاع قاريات وكاع زينات، مكاش واحد خير من الاخر. Voilà، يتعلموا في العائلة يبغوا بعضهم بعض كاع، مكاش كون جات الدنيا كاع الناس تبغي بعضها بعض كنا الدنيا راها بخير. المهم تهلاو في رواحكم، à bientôt ان شاء الله، bisous، bye.